نبات الصبار هو نبات صحراوي ينمو بكثرة في المناخات المدارية، وقد استخدم لعدة قرون كنبات طبي. وعصير الصبار هو عبارة عن سائل سميك مصنوع من لحم نبات الصبار. ومن المعروف أن عصير الصبار يساعد على حروق الشمس عند استخدامه موضعيا، ولكن الدراسات تشير إلى أن له العديد من الفوائد الصحية الأخرى أيضا. ويتم صناعة عصير الصبار عن طريق سحق أو طحن ورقة نبات الصبار بأكملها، ويلي ذلك بعض الخطوات لتنقية السائل وتصفيته. وعصير الصبار له نكهة خفيفة ومقبولة، ويمتزج بسرعة مع العصائر الأخرى، ما يجعل منه مكملا غذائيا كاملا. فوائد شرب عصير الصبار للصحة والجسم: يقدم عصير الصبار العديد من الفوائد الصحية للجسم، وتشمل فوائد عصير الصبار ما يلي: يزيد من قلوية الجسم. الجسم ذو الرقم الهيدروجيني الحمضي يكون أكثر عرضة لنمو البكتيريا والإصابة بالأمراض، لذلك لابد من الحفاظ على توازن الرقم الهيدروجيني في الجسم عن طريق تناول الأطعمة والمشروبات القلوية مثل عصير الصبار. وتشمل خيارات الأطعمة القلوية الأخرى كل من الخضروات الورقية، الخضروات ذات الجذور، البقوليات، المكسرات والبذور، الفواكه. يساعد الصبار على الترطيب. نبات الصبار يحتوي على نسبة كبيرة من الماء، لذلك فهو مثالي لمنع أو علاج الجفاف، وتساعد المحافظة على رطوبة الجسم على التخلص من السموم، وذلك عن طريق توفير وسيلة لتطهير الشوائب والسموم وإزالتها من الجسم. كما أن عصير الصبار يحتوي على مجموعة كبيرة من العناصر الغذائية التي تعمل على تحسين إنتاج الجسم، وهذا الأمر بالغ الأهمية، وذلك لأن الكلى والكبد مسؤولان إلى حد كبير عن إزالة السموم من الدم وإنتاج البول، لذلك فأنت بحاجة للحفاظ على صحة هذه الأعضاء. كما أن عصير الصبار يعتبر هام للغاية للذين يمارسون التمارين الرياضية الشاقة، وذلك لأن ممارسة التمارين الرياضية الشاقة تتسبب في تعرض الجسم للجفاف بسبب فقدان الماء في العرق، لذلك يحتاج الجسم إلى المزيد من السوائل حتى يتخلص من حمض اللاكتيك الزائد. عصير الصبار هام لتحسين وظائف الكبد. عندما يتعلق الأمر بإزالة السموم من الجسم، فإن الحفاظ على صحة الكبد تعتبر أهم شيء، ويعتبر عصير الصبار وسيلة ممتازة للحفاظ على صحة الكبد، وذلك لأن الكبد يعمل بشكل أفضل عندما يتم تغذية الجسم وتوفير الرطوبة له، وهذا ما يوفره عصير الصبار للجسم. يساعد عصير الصبار على التخلص من الإمساك. شرب عصير الصبار يساعد على زيادة محتوى الماء في الأمعاء، وقد أظهرت الأبحاث وجود علاقة بين زيادة محتوى الماء في الأمعاء ما يساعد على خروج البراز بشكل طبيعي من الجسم. وإذا كنت تعاني من الإمساك المزمن أو الإمساك المتكرر، فمن الأفضل أن تبدأ في إضافة عصير الصبار إلى نظامك الغذائي. ويساعد عصير الصبار في الحفاظ على البكتيريا المفيدة في الأمعاء، ما يساعد على تحسن الهضم وبالتالي انتظام عملية الإخراج. يحافظ عصير الصبار على نظافة البشرة. عصير الصبار المرطب قد يساعد في تقليل ظهور حب الشباب على البشرة، كما أنه قد يساعد في تقليل الأمراض الجلدية مثل الصدفية والتهاب الجلد. وعصير الصبار غني بمضادات الأكسدة والفيتامينات التي تساعد في حماية البشرة. كما أن عصير الصبار يحتوي على بعض المركبات المهمة التي تعمل على حماية البشرة من تأثيرات الأشعة فوق البنفسجية، ويصلح أضرار الأشعة فوق البنفسجية على البشرة، ويمنع ظهور التجاعيد والخطوط الدقيقة. يحتوي عصير الصبار على العديد من المغذيات. عصير الصبار غني بالمغذيات المفيدة، لذلك من الأفضل أن تشربه بانتظام. ويحتوي عصير الصبار على الفيتامينات والمعادن الهامة مثل فيتامينات ه وجيم وباء، إضافة إلى حمض الفوليك. كما أنه يحتوي على كمية صغيرة من كل من الكالسيوم والنحاس والكروم والصوديوم والسيلينيوم والمغنيسيوم والبوتاسيوم والمنغنيز والزنك. ويعتبر عصير الصبار هو المصدر النباتي الوحيد للحصول على فيتامين B12، وهذه أخبار رائعة للأشخاص النباتيين. ويعتبر شرب عصير الصبار أحد الطرق السهلة للتغلب على الأمراض والوقاية منها بسبب محتواه من المغذيات والفيتامينات. يساعدك على التخلص من حرقة المعدة. شرب عصير الصبار وكذلك شاي الصبار قد يساعدك على التخلص من حرقة المعدة، حيث تساعد المكونات الموجودة في عصير الصبار على التحكم في إفراز حمض المعدة. وتشير الدراسات إلى أن عصير الصبار يمنع تفاقم الحالة ويساعد على التخلص من أعراض حرقة المعدة. عصير الصبار مفيد للجهاز الهضمي. يحتوي الصبار على العديد من الإنزيمات المعروفة والتي تساعد على تحلل السكريات والدهون وتسهيل عملية الهضم. وإذا كان الجهاز الهضمي لا يعمل بطريقة مثالية، فإنك لن تمتص جميع العناصر الغذائية من الطعام الذي تتناوله.
كما يساعد الصبار على تقليل تهيج المعدة والأمعاء. لذلك فإن عصير الصبار قد يساعد الأشخاص المصابين بمتلازمة القولون العصبي وغيرها من الاضطرابات الالتهابية في الأمعاء. وقد وجدت إحدى الدراسات التي أجريت على 33 مريضا في عام 2013 أن عصير الصبار يساعد على تقليل الألم المصاحب لمتلازمة القولون العصبي. يستخدم عصير الصبار في التجميل. يمكن أن يستخدم عصير الصبار أيضا في بعض استخدامات التجميل، ويمكن استخدامه فيما يلي: يوضع على البشرة قبل كريم الأساس، يعمل كمزيل للمكياج، مهدئ لحروق الشمس، مرطب رائع للبشرة، علاج لتهيج فروة الرأس بعد خلطه مع بعض قطرات زيت النعناع. كيف تحضر عصير الصبار؟ الطريقة الشائعة لتناول عصير الصبار هي عن طريق خلطه مع العسل. كل ما تحتاجه هو 200 جرام من الأوريفيرا ومثلهم من العسل. قم بإزالة الشوك من أوراق الصبار، ثم قطعها لقطع صغيرة وضعها في الخلاط، ثم أضف إليها العسل. اخلط المكونات معا جيدا، ثم ضع الخليط في وعاء زجاجي محكم الغلق. اشرب ملعقة صغيرة من العصير 3 مرات يوميا قبل أن تتناول